سأشارككم اليوم صابونة الأرز بصابون الجزر. تفتح الركب، تفتح الجسم، تزيل الإسمرار والبقع الداكنة من الجسم، تفتح الظهر، الأقدام، المنطقة الحساسة والبشرة، تمنح الوجه نعومة وترطيب، توحد لون الجسم والبشرة وترطبه، تنقي الجلد. هي صابونة الأرز الطبيعية بصابون الجزر، مضمونة المكونات، الفعالة جدا في تبييض الجسم والبشرة، تجعل الجسم والبشرة صافي متوهج ونقي باستخدام صابونة طبيعية اسمها الجزر. صابونة الجزر تباع عند العطار، لها خصائص رائعة في تنقية الجلد وتوحيد لونه، خصوصا لما نضيف لها المكونات الآتية. سنبدأ الآن في طريقة التحضير. نختار صابونة الجزر، ويمكن استبدالها بصابونة دوف أو أي صابونة ثانية طبيعية. نبشر الصابونة، نعصر عليها عصير حبة ليمون حامض، نضع مبشور الصابونة يعني صابونة الجزر أو أي صابونة ثانية في إناء، ونضيف له الماء والقليل من الحليب. هذا هو الحليب مع الماء. نطبخ المكونات كلها على نار ضعيفة حتى نتحصل على سائل صابونة الجزر والأرز. الخليط أصبح سائل هكذا، نضعه في إناء، نضيف له 3 ملاعق كبيرة من الأرز، طبعا يكون مطحون، أرز مطحون، ونضيف له أيضا النشا 3 ملاعق كبيرة. نمزج جيدا، ونضيف ملعقة كبيرة من زيت الزيتون أو ملعقة كبيرة من زيت اللوز. نخلط جيدا حتى نتحصل على قوام كريمي. إذا أردت إضافة جل الألوفيرا يمكنك ذلك، إما جل العبوة أو جل النبتة أو جل بذور الكتان. نفرغ المزيج في برطمان. تطبق هذه الخلطة المحضرة بصابونة الجزر والنشا والأرز، تطبق على كل الجسم مع المساج حتى يتشربها الجلد تماما، وتترك يعني في الجسم لمدة 20 دقيقة، ثم يشطف الجسم عادي على تحت تأثير البخار. وقومي بعد ذلك بترطيب البشرة. أما إذا وضعتيها للوجه اغسلي بها البشرة عادي، اتركيها ل5 دقائق واشطفي الوجه وقومي بترطيبه. خلطة رائعة تصفي الوجه وتزيل البثور منه، آثار الحبوب، كذلك تفتح لون البشرة، تفتح لون الرقبة، تفتح لون الجسم، تفتح الركب، المنطقة الحساسة، كل السواد الموجود في الجسم المكتسب عن طريق الإهمال تزيله. داوموا عليها من 2 إلى 3 مرات في الأسبوع إذا وضعتموها للجسم. أما للوجه كل يوم صباحا اغسلوا بها البشرة. ممتازة في تفتيح اللون وإزالة البقع الداكنة والتصبغات. جربوها، اكتبوا لي رأيكم في التعليقات.